السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في نوفيل فيديو. ان شاء الله في الحصه هذه غنطرقوا للريغولاسيون تيراج فيد اوتوماتيك. كيف العاده كنوجدوا لي شيما من قبل. عندنا هنا لي شيما شيما فريغوريفيك، وعندنا هنايا شيما دو كوموند. بالنسبه للسيركوي فريغوريفيك ديجا طرقنا ليه، كيبقاو نفس لي زورغان لي كاتر كومبوزو. كيبقاو عندك كومبريسور، كوندونسور، ديتوندور، ليفابوراتور. تقدر تضيف عليهم بزاف ديال الحوايج في ان نوفيل شومبر ولا نوفيل انستالاسيون ولا نوفيل ريغولاسيون. تقدر تزيد سيباراتور دويل او ايكونوميزور، ريفرواديسور دويل، ريزيرفوار ليكيد. ممكن تزادو بزاف ديال لي زورغان. بالنسبه للشيما فريغوريفيك كيف ما كتشوفوا عندنا الكتروفان، تيرموستا، ديتوندور، كوندنسور، كومبريسور، ايفابوراتور. بالنسبه للشيما دو كوموند نطرقوا لواحد الحاجه ان شاء الله. الشيما دو كوموند عندنا يمكن لك تخدم ب 24 ولا ب 220 فولت. الا خدمتي ب 24 غتشونجي يعني كلشي، لا كوموند كامله عندك تكون عندك ب 24 من لي بوبين ديال لي كونتاكتور، لي فويون، الكتروفان، كلشي خصو عندك 24. درتي 220 غتكون عندك لا كوموند كامله ب 220. لي بوبين ديال لي كونتاكتور، لي فويون، الكتروفان. المهم ان شاء الله نبداو هنا في شيما فريغوري شيما الكوموند. عندنا هنا ان كونتاكت نورمالمون فيرمي ديال ديجانكتور موتور. عندك 21 22 كيبقى على حساب الروبير اللي عندك، غير خصو يكون ان كونتاكت فيرمي. من بعد كنمشيو لاش بي نورمالمون كونتاكت فيرمي. عاد كنجيو هنايا كوميتاتور نورمالمون اوفير. تيرموستا كذلك نورمالمون اوفير. غير واحد لوبسيرفاسيون بغيت نوضحها لكم هنايا، ان عندنا في ريغولاسيون تيراج فيد اوتوماتيك تيرموستا كتحكم ليا في الالكتروفان. تيرموستا كتكوموندي ليا في الالكتروفان. ان شاء الله نبداو على بركه الله. شومبرا عندي لا طومبيراتور طايحه، غيتسد لي انا نورمالمون ديجا عندي الكونتاكت كوميتاتور مارش، يعني درتو في بوزيسيون مارش. اتوصل لي الطومبيراتور طايحه على حسب ديفيرونس لي داير، غيتسد لي هاد الكونتاكت. ملي غيتسد لي هاد الكونتاكت غيتفتح لي الالكتروفان. ملي غيتفتح لي الالكتروفان البي بي غتاوغمونطا وغيتسد لي هاد وغتسد لي هاد البي بي. ملي غتسد لي هاد الكونتاكت ديال البي بي غيديمار لي كومبريسور كا ام 1 غيتاكسيتا، غيديمار لي كومبريسور. او ميم طون ملي غيديمار لي كومبريسور عندي هاد الكا ام 1 13 14 نورمالمون اوفير غيتسد حتى هو. ملي غيتسد غيدخل لي هاد الكا ام 2 ديال الفونتيلاتور ديال ليفابوراتور. او ميم تو هاد 13 14 هذا ديال لي فويو دايرو 13 14 ديال الكا ام 2 غيتسد. عطيني هنا مارش ديال الكمبريسور، عفوا ديال الكا ام 1 هنا، كا ام 1 ديال الكمبريسور. كان عندي شي ديفو غيتسد لي هاد كونتاكت 23 24 ديال ديجانكتور موتور باش يعطيني ان ديفو هنايا دو كومبريسور. هادي بالنسبه هذا هو التفسير ديال الشيما دو كوموند. نمشيو حاليا للشيما فريغوريفيك باش نوضحو اكثر. شومبرا وصلت لي بوند كونسين. سكت لي كومبريسور غتبقى واحد لو طون على حسب لي طونشيتي و لي زوفير ديال لابورت. ملي كتفتح لابورت وتسدها
ولا المهم على حسب. كدير واحد ديفيرونسيال نتايا، واحد دوغري ولا 3 دوغري في الترموستا ديالك. من بعد ملي غتهبط التمبيراتور غتسد لي الترموستا. ملي غتسد لي الترموستا كيف ما قلنا في الشيما دو كوموند غيتفتح لي الالكتروفان. الا تفتح لي الالكتروفان غيدوز ليا في الويد. ملي غيدوز في الويد غيجي لي فابوراتور، غطلع لي بريسيو في البي بي. ملي غتاوغمونطا ليا ملي غتاوغمونطا البي بي غيتسد ليا كونتاكت، غيديماري ليا الكمبريسور، يعني غيخدم ليا الكمبريسور. اذا هنا لحد الساعه كلشي واضح. غتخدم لي الكمبريسور، غاديريفولي لي هنايا، غيبقى عندي غتبقى الشومبرا خدامه، غتخدم حتى توصل لبوينت كونسين. ملي غتوصل لبوينت كونسين غتقطع لي الترموستا. ملي تقطع الترموستا غيتسد لي الالكتروفان، والبريسيون اللي كاينه هنايا غتنزل. كانت 5 بار غيكون عندي التيراجو فيد اوتوماتيك اللي قلنا، غيدير لي الكمبريسور، غيدير لي التيراجو فيد، غيبقى خدام لي الكمبريسور حتى تهبط لي البي بي على حساب الريغيلاسيون اللي دايرين حنايا. تهبط حتى توصل البي بي اللي بغينا، الريغيلاسيون اللي دايرين الفالور اللي دايرين حنايا، غيسكت لي الكمبريسور. اذا هنا ولا عندي التيراجو فيد تري بيان. ولكن المشكل اللي كاين عندنا او لي كومبيني اللي كاين في هاد ريغيلاسيون تيراجو فيد اوتوماتيك، لنفرض الشومبرا وصلت لبوان كونسين، اوكي، سكت لي هنا، فتحت لي الترموستا، تسد لي الالكتروفان، غيدير تيراجو فيد، غيسكت. نقولوا حنا هاد الالكتروفان ما عندناش بيان يطونش، كيدوز لي تقريبا واحد 15% ولا 20%، ماشي ايطونش، ابقى يدوز لي في الويد. ملي غيدوز لي في الويد طلع لي عاوتاني لاش بي، او غيخدم ليا كومبريسور حتى يدير التيراجو فيد ويسد. يعني عندي الشومبرا واصله بوينت كونسين، مثلا موان 18 داير في الشومبرا موان 18 راه واصله لموان 18، ولكن بالرغم من ذلك كتعاود ديماري ليا الشومبرا باش ما عنديش ليطونشيتي هنايا. ما عنديش ليطونشيتي هنايا، غتخلي ديما الفلويد كيدوز، كيطلع ليا البريسيون، غيعاود يديماري الكمبريسور، غيدير التيراجو فيد عاوتاني، غيعاود حتى طيح الطمبيراتور، عادي تفتح لي الكتروفان 100% وغيدوز ليا ليكيد، وعاد تخدم الشومبرا في لي نورم ديالها. اي فوا عاوتاني غتوصل بوينت كونسين غتقطع لي الترموستا، ولكن عندي المشكل في هذا الالكتروفان. هذا هو الكومبيني اللي كاين في ريغيلاسيون تيراجو فيد اوتوماتيك. ان شاء الله الدرس راه انتهى، كنتمناو ان شاء الله نكون خفيف عليكم ويكون هادشي واضح. في ان نوتر فيديو غتشوفونا ان شاء الله في ان نوتر ريغيلاسيون ان شاء الله. شكرا، ما تبخلوش علينا بجيم وبارطاج وتابونا، وشكرا.